السلام عليكم حبيباتي. اليوم رانا جبنا لكم وصفة تركية اللي يسموها تيستي كروستي، غادي نجربوها مع بعض. إليكم المقادير. بسم الله، نبداو مع الوصفة. دروك نحضروا الخليط. نحطوا حبة بيض، نحطوا نص كاس حليب، نديرو توابل الشحرور، رشه راس الحانوت، انا نبغي الذوق تاع راس الحانوت، وهذا كيري تاع لاماري، نديرو قزبر مطحون رشه، نص مغرف مطار، نديرو رشه معدنوس. كاين اللي يديره معدنوس يابس ومطحون، انا mais ما عنديش درت خضر. نخلطو، زيدو دروك فرينه، دروك نحطو طرف تاع الدجاج، خليهم يتماريناو. كما راكم تشوفوا الخليط تاعنا هذا، درت كاع les épices، درت كلشي، شا نسيت حاجة، الملح نسيته اللي عليه الشيء. المهم دروك نديرو شوية، ما ديروش كيف تنساو الملح. ها voilà، نحطوهم بجيه دروك ونروحو نحضرو شا باقي في الوصفة. دروك نحضروا la sauce تاع هاد الوصفة. عندنا زوج وابس yaourt nature، زوجة، ديري مغرف كبيرة مايونيز، ديرو نص مغرف موطار، نديرو شوية كاتشب، كتريش، ونديرو شوية معدنوس. اللي عنده مطحون يدير مطحون. نزيدو شوية ملح ونروحو نميكسوها. بعد ما ميكسيتها نزيدو 4 حبات فرماج، ولا عندك تاع الميزان ديري فرماج، المهم اللي عندك ديريه. نعاودو تاني نميكسوها باش la sauce تتقل. دروك درنا الماء يغلي، فرغوا الروز تاعنا، درت غرفيه روز خليها طيب. ديروا شي ملح كما راكم تشوفوا. بعد ما طاب الروز تاعنا دروك نديروا له مغرف دهان كبيرة كما هكا، راه سخون حامي. خليها كما هكا تذوب، خليها تذوب في غردها. من بعد نروحو دروك نقلو الدجاج تاعنا. جبنا المقله وحطينا الزيت فيها، دروك نشعلو كما راكم تشوفوا، نرمدوه في la chapelure. بعد ما حنا الزيت نديروه يطيب هكا، نخليه يطيب. انا كملناه في القليان، دروك نقطعوه. ها voilà راه طايب، طري طايب. دروك نعمروه في les bols كما تشتوه. ولا تشرب بالدهان، راه مشرب وجا بنين. دروك نبداو نعمرو. La sauce هذه اللي خدمناها نديروها هكا من فوق. الدجاج تاعنا نديروه من فوق. نديرو من فوق تزيين اختياري، نديرو هذيك la sauce اللي خدمناها نزينو بها، وانتي والذوق تاعك la sauce اللي تعجبك ديري بها. ندير شوية انا تاني كاتشاب، كاين اللي يبغيها وكاين اللي ما يبغيهاش، كل واحد كم تزيين اختياري. هذه هي الوصفة تاع التاستي كروستي، الوصفة التركية رانا جربناها مع بعض. الى عجبتكم الوصفة ما تنساونيش بال j'aime وال abonner، فضلا ليس امرا. الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.